بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اسمي محمد أدب أزفر بن عبد الله أسكن في قرية بري سلام درست في مدرسة ثانوية الدينية بري واسم لأبي هو عبدالله بن بنكي واسم لأمي هو زنيناه بنت جايس ثم أحب قطن طيب، في السؤال الثاني تتكلم عن لماذا كلمة تمندج إبراهيم؟ تقع في الوسطى في التركيب المعهد. العالي تمنجن إبراهيم للمعلمين الجواب هو لأن إبراهيم اسم علم يستعمل هنا على سبيل البدال أو عطف البيان لبيان اسم المعهد لبيان اسم المعهد وليس صفتي للكلمة العالي وتركيب الجملة يكون على نهو الآتي المعهد ممتد أو اسم رئيسي العالي نعت صفة للمعهد تمنجنج إبراهيم بدل أو عطف بيان من المعهد يوضح أي معهد هو للمعلمين جاز ومجرور جار ومجرور يبين الاختصاص وفي العربية اسم العلم المبين يجوز أن يأتي بعد الاسم الموصوف وقبل المضاف إليه خاصة في أسماء المؤسسات الرسمية المثل الجامعة الإسلامية محمد بن سعود السؤال الثالث السؤال الثالث ما الفرق بين كل يوم وكل يومين واين صحيح طيب الجواب في هذا السؤال هو كل يوم تركيب صحيح وفصح لان كل تضاف الى اسم ويوم اسم يدل على على الزمان مثال أدرس كل يوم، كل يوميا غير صحيح من جهة القاعدة، لأن يوميا ظرف أو حال مشتق اسم منصوب، وكل لا تضاف إلا إلى السماء صريحة، لا إلى لا إلى لا الظروف أو الصفات. وصحيح أن نقول إما كل يوم أو يوميا مفر منفردة دون كل والله أعلم بالصواب السلام عليكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته